نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز. وهكذا الموالد، بسبب المولد النبوي أو بمولد البدوي أو الحسين أو النبي صلى الله عليه وسلم أو الفاطمة أو علي أو غيرهم من الناس، كله بدعة لا أصل، ولو فعله كثير من الناس اليوم، لأن البدع اليوم لا تحصى والمعاصي لا تحصى اليوم. وليس فعل الناس حجة على كتاب الله ولا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما الحجة في كتاب الله وفي سنة رسول صلى الله عليه وسلم وفي إجماع السلف الصالح. أما فعل الناس فيفعلون الخير والشر، فليس فعلهم للموارد حجة على شرعيتها. فأقوال الناس وأفعال الناس تعرض على الشريعة ولا يحتج بها على الشريعة، تعرض على ما قاله الله ورسوله، كما قال سبحانه: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. وقد أجمع العلماء على أن هذه البدعة لم تقع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولا في عهد الصحابة ولا في عهد القرون المفضلة ثلاثة، وإنما أحدثها بعدهم الفاطميون الرافضة الذين حكموا مصر بلاد المغرب مدة من الزمان إلى القرن السادس، ثم أحدثها آخرون. هذا هو أصل هذه البدعة. فهل يرضى مؤمنون أن يكون سلفه في هذه البدعة الروافض؟ لا ينبغي لعاقل أن يرضى بهؤلاء السلف. نعم، الله المستعان. نعم. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.